Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir module numéro 1, généralité sur le système informatique. On va voir système binaire et le codage informatique binaire, décimal, décimal, binaire. إذا نشوفوا الدرس فيما يخص مادة المعلومات، درس كيتعلق بالكوداج انفورماتيك. إذا كيفاش كيكودي لورديناتور أي معلومة كتدخل ليه، وغنشوفوا كيفاش غنحولوا من البينير ديسيمال والعكس من الديسيمال البينير. إذا هادشي غنتعرفوا عليه من خلال الدرس. إذا on va commencer. اوكي، أول حاجة اش كنعني بكوداج انفورماتيك؟ C'est quoi le codage informatique? En informatique, le code utilisé est le code binaire. Elle est basée sur les chiffres binaires. 0,1 en anglais s'appelle byte. La manipulation des informations se fait en groupement de 8 bits appelés octets, unité de mesure d'information. إذا بالنسبة للورديناتور كيخدم بواحد لو سيستيم كيتسمى السيستم بينير. السيستم بينير لا باز ديالو القاعده ديالو جوج، يعني فيه جوج ارقام، فيه 0 1. ما كنقول القاعده جوج يعني فيه غير جوج ارقام 0 1. اذا مثلا حنايا اللي كنعرفوا لا باز ديسيمال، يعني قاعده 10، لان علاش كنقولوا قاعده 10 لان كنخدموا بالارقام من 0 حتى ل 9. اوكي، ومن بعد كنبدا نكون ارقام اخرى، يعني اعداد كتسمى. اذا حنا الارقام من 0 ل 9، ومن بعد كنبدا نكون اعداد انطلاقا من هاد الارقام اللي هما من 0 ل 9. اذا لا باز ديسيمال اذا فيها من 0 ل 9، وهنايا بالنسبه لا باز بينير فيها 0 1. إذا الأورديناتور كيخدم بواحد لو سيستيم كيتسمى سيستيم بينير اللي هي لا باز ديالو اوكي 2، يعني كيعرف غير جوج ارقام 0 1. إذا كيفاش الأورديناتور اي معلومه كتدخل له كيفهمها؟ واش الأورديناتور كيفهم اللغه ديالنا، يعني لونغاج هيومان، يعني اللغه ديالنا لونغاج هيومان؟ نو. إذا بالنسبه للأورديناتور عنده لونغاج كتسمى لونغاج ماشين. اوكي، يعني اي حاجه كتدخل لورديناتور كما كانت، يعني اي معلومه كتدخل، كنهضر على لانفورماسيون، اي معلومه كتدخل لورديناتور كما كانت، سواء الارقام سواء الالوان سواء لي تيكست اكسيتيرا، شنو كيعمل لها لورديناتور؟ كيكوديها لواحد لو سيستيم اللي كيفهم هو، وهذا لو سيستيم هو سيستيم بينير اللي كيعرف غير جوج ارقام اللي هما 0 و 1. اذا شنو هو الزيرو وشنو هو الان عند لورديناتور؟ كما كتعرفوا لورديناتور لداخل اشنو فيه؟ في سلوكه، يعني في دي سيركوي الكترونيك. اذا اي معلومه كتدخل يعني هنايا اشنو كيترجمها لورديناتور؟ كان عنده الضوديز كيترجمها 1، كاين عنده الضماديش كيترجمها 0. الوغ اي معلومه كتدخل كيكوديها لواحد المتتاليه ديال 0 و 1، كما كانت المعلومه كتكودا المتتاليه ديال 0 و 1، يعني حيت لو سيستيم انفورماتيك فيه غير 0 و 1. اذا اول حاجه اي لانفورماسيون كتكودا على 8 ديال لي بيت. اي معلومه يعني لانفورماسيون كتكودا على 8 ديال لي بيت. وشنو هو البيت؟ البيت اما كيكون فيه اما 0 ولا 1، غير باش تفهموا. اذا البيت بيت كيكون فيه اما 0 ولا 1، يعني ان اوكتي شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 8 ديال لي بيت. والبيت شنو فيه اما 0 ولا 1. هذه باش تفهموا شنو هو لو كوداج انفورماتيك. اذا دابا غنشوفوا كيفاش ممكن نحول، يعني من القاعده من لا باز ديسيمال نحول البينير، يعني كيفاش نحول من سيستم ديسيمال السيستم بينير، يعني 3 4 5 الارقام اللي كنعرفوا كيفاش غنحولهم البينير. اوكي، راه كاين كوداج ممكن كودي اي حاجه. نشوفوا اسهل حاجه هما الارقام. اذا او يعني كيفاش نحولهم من الديسيمال، من قاعده 10 يعني الديسيمال البينير، يعني من الديسيمال البينير، ونشوفوا ابري العكس يعني من البينير الديسيمال. اذا غنشوفوا الطريقه. اذا قلنا ان نوكتي كيساوي لنا 8 ديال لي بيت، يعني اي معلومه كتكود على ان نوكتي، وان نوكتي كيساوي لنا 8 ديال لي بيت، ولي بيت كيما فيه 0 ولا 1. اذا غنشوفوا كيفاش عندنا بالنسبه للقاعده الديسيمال. اوكي، يعني لا باز ديسيمال فيها يعني فيها 0 فيها 1 فيها 2 فيها 3 4 5 6 7 8 9، يعني من 0 حتى 9. بالنسبه للسيستم بينير فيه 0 و 1. اوكي، اذا غنشوفوا كيفاش غنحول من الديسيمال بينير والعكس كيفاش غنحول من البينير الديسيمال. اذا نبداو باول حاجه
كيفاش نكونفيرتير يعني كومون اون بو كونفيرتير دو ديسيمال اون بينير يعني كيفاش نحول من ديسيمال بينير وكما قلنا البينير في غير زيرو ولا لا. اذا اول حاجه ناخذ مثال باش نفهموا ونعطيكم طريقه سهله يعني تكون سهله كما كان الرقم او العدد الى اخره كيفاش تحولوه من ديسيمال بينير. اذا اول حاجه ناخذ 5. اذا الطريقه سهله الطريقه انني كنبقى نقسم قلنا القاعده هي 2 كنبقى نقسم العدد اللي عندي في الديسيمال كنبقى نقسمو على 2 حتى كنحصل في الباقي على 0. اشنو قلنا في الباقي واش غيكون شي رقم اخر من غير 0 ولا في الباقي غيكونوا غير 2 ارقام اما 0 ولا لا. نعطيكم بطريقه سهله. شوف في الدماغ ديالي ملي كنعمل قسمه نعطيكم مثلا 4 على 2 4 على 2 شناهي هي 2 وشحال باقي 0 هذه باينه يعني 2 والباقي 0. مثلا كان عندي 3 على 2 3 على 2 1 وغيبقى عندي الباقي. شنو كنعمل ملي كيكون عندي الباقي كنعمل الباقي 1 اوكي. هذه هي الطريقه باش تفهموا. اذا انا ناخذ 5 دابا نحولوا ل5 يعني هو ديسيمال القاعده بينير يعني نحولوا من ديسيمال بينير. اول حاجه قلنا كنبقى نقسم على 2 حتى كنحصل في الباقي على كوا على 0. اذا عندنا 5 على 2 اذا هي 2 اذا 2 وغتقول هنايا كتساوي 2 ونص. اذا كيفاش غنعمل لها حنا قلنا في البناء ما كاينش شي رقم اخر من غير الزيرو ولا. اذا مادام عندي الباقي كنعمل في الدماغ ديالي اوكي مادام عندي الباقي غنعمل 2 غيس شحال 1 يعني الباقي 1. اشنو كناخذ الخارج اللي حصلت عليه. اذا غناخذ 2 غنقسم على 2 كنبقى نقسم على 2 على 2 شحال كتساوي لنا 1 وباقي عندي الباقي. اذا واش باقي عندي الباقي ولا لا اذا 2 على 2 1 عندي الباقي لا اذا نعمل غيس 0. اذا ساليت باقي اذا خاصني تنحصل في الخارج على 0 باش نقول انني ساليت القسمه. دابا شنو غنعمل غناخذ هذاك 1 اوكي 1 وغنقسمو على 2 1 على 2 شحال كتساوي لنا 0. واش باقي عندي الباقي نعم اوكي اذا غنكتب 1 اوكي. اذا غير باش تفهموها ونعطي لكم بطريقه سهله اوكي باش ما تعقدكمش. اذا اوكي في الباقي اما كيكون عندي شوف الباقي كيكون هذوك اللي بالحمر الباقي اما كيكون عندي الواحد والزيرو حيت خدامين في السيستم بناء. اذا كنعمل القسمه ديالي في الدماغ ديالي كان عندي الباقي كنعمل 1 ما كانش عندي الباقي كنكتب 0. اذا كيفاش غنقرا ما كنقراش من الفوق لتحت كنقرا بهذه الطريقه كنقرا من التحت للفوق اوكي. اذا 5 بالسيستم بناء كتساوي غنقرا من التحت للفوق كتساوي 101. اذا غنكتبو كومسا 5 بالقاعده الديسيمال 5 بالديسيمال يعني من الديسيمال البينير شحال كتساوي بالبينير كتساوي 101 اوكي. قرينا من التحت للفوق. ناخذ مثال اخر باش نفهموا اكثر اوكي. اذا ناخذ مثال اخر باش نفهموا اكثر. اذا ناخذ شي عدد اخر كبير ناخذ 50. اذا نحولوا 50 يعني هو بالديسيمال نحولوا البينير. شنو قلنا كناخذ هذيك 50 كنبقى نقسم على 2 حتى كنحصل في اذا في الخارج على 0. اذا 50 على 2 شحال كتساوي لنا 25 الباقي واش باقي عندي الباقي نعمل 50 على 2 25 ما كاينش الباقي اذا نعمل غير 0 اوكي. عندنا 25 على 2 25 نقسم على 2 كتعطيني 12 واش باقي عندي الباقي في الدماغ ديالي كاين الباقي يعني 12 و2 24 وباقي عندي الباقي يعني اوكي. اذا غنعمل غيست 1 غنمشي 12 على 2 اش كتساوي لنا 6 واش عندي الباقي اذا ما عنديش الباقي عندي 0 اوكي غيست 0 تري بيان. باقي ما ساليش غناخذ هذيك 6 اوكي ونقسمها على 2 6 على 2 شحال كتساوي لنا 3 واش باقي عندي الباقي لا اذا نعمل 0. غناخذ باقي ما ساليش باقي عندي 3 على 2 شحال كتساوي لنا 1 واش باقي عندي الباقي نعم اذا نعمل غير 1. اذا غنمشي لواحد ونقسمها على 2 شحال كتساوي لنا 1 على 2 كتساوي 0.5 يعني 0 واش باقي عندي الباقي نعم اذا كنعمل غير 1. اذا دابا ساليت لاني حصلت على في الخارج 0 يعني 0. اذا هنايا ما يبقاش باقي نقسم اوكي. اذا ما كنحصل على 0 في الخارج كنوقف يعني صافي راه ساليت. اذا كيفاش غتكون عندنا القراءه كنقرا من التحت الفوق اوكي. يعني 50 يعني بغينا نحولوها لبينير شحال كتساوي لنا
كتساوي لنا اوكي 110010. اوكي اذا هي 110,000 10. اوكي هذه دابا عرفنا الطريقه. شنو قلنا في البدايه؟ قلنا ان اي معلومه كتوضع على النقطه، والنقطه كتساوي لنا 8 ديال لي بيت. اذا زدنا الارقام على اليسار صفرات ما كتغيرش النتيجه. اذا راه بغينا نمثلوا هذيك المعلومه، بغينا نمثلوها 50 على النقطه، اذا كنكتب الرقم ديالي 110,000 اوكي 010، وزدت الارقام الزيروات على اليسار ما كتغيرش النتيجه. يعني عندي هنايا 6 ديال لي بيت، باش نكمل 8 ديال لي بيت باش نحصل على النقطه كنزيد الزيروات على اليسار وما كتغيرش النتيجه. اذا جو بونس ناخذوا مثال اخر باش نفهموا اكثر. اذا غناخذوا دابا 61 غنحولوها لبينار، كونفيرتير 61 اون بينار. بنفس الطريقه كنبقى نقسم على جوج حتى كنحصل في الخارج على زيرو. عاده كتسالي القسمه ديالي، والقراءه كنقرا غير الباقي اللي كنقراه من التحت الفوق. اوكي اذا غنبداو 61 قسمه جوج شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 30. واش عندي الباقي؟ نعم كنعمل غير واحد باقي. اذا غناخذ 30 ونقسم على جوج. 30 على جوج شحال كتساوي لنا؟ 15. واش عندي الباقي؟ ما بقاش عندي. اوكي اذا هنايا عندي الباقي، ما عنديش الباقي، عندي زيرو. اذا غنكتب زيرو. 15 على جوج غناخذ 15 ونقسم على جوج 7. واش باقي عندي الباقي؟ نعم. اذا شحال عندي؟ غير واحد. اذا بقى عندي الباقي كنعمل واحد، ما عنديش الباقي كنكتب زيرو. اذا اللي كيهمنا في هذاك البناء هما دوك الغيست وهذا الباقي. وباقي مسائل 7 ناخذها نقسم على جوج. 7 على جوج شحال كتساوي لنا؟ 3. واش عندي الباقي؟ نعم. اذا كنعمل 7 3 ونص. اذا عندي الباقي، اذا عندي غير واحد. غنمشي اوكي 3 باقي ما ساليش. 3 نعمل لها قسمه جوج وي كتساوي لنا واحد ونص، يعني كاين الباقي كنعمل واحد غير واحد. اذا باقي ما ساليش لان باقي عندي واحد. قلنا حتى كنحصلوا في الخارج على زيرو. واحد على جوج شحال كتساوي لنا؟ زيرو. اوكي غير شحال؟ اذا باقي عندي الباقي حيت كتساوي لنا واحد ونص. اذا عندي غير واحد. اذا صافي ساليت لاني حصلت في الخارج على زيرو. اذا بالنسبه للقراءه كنقراو من التحت الفوق. وشنو كنقرا غير لي غيس الباقي. اذا 61 باش نحولها لبينار شحال كتساوي بالبينار؟ كتساوي 111,101. اوكي اذا قلنا اي معلومه كتكود على النقطه، والنقطه فيه 8 ديال لي بيت، والبيت اما فيه زيرو ولا الان. اذا مادام ما عنديش باش نكمل عندي غير 6 ديال لي بيت، غنزيد جوج اخرين وزيد الزيروات على اليسار ما كتغيرش النتيجه. اذا غنكتبها في النقطه بهذه الطريقه 00111101. اذا كنكمل الزيروات على اليسار لان النتيجه ما كتغيرش وقريتوها في الرياضيات. اذا عرفنا الطريقه راه سهله، خدمتو بهذه الطريقه. اذا دابا العكس بغيت نحول من البينار للديسيمال، يعني من القاعده بينار سيستم بينار لسيستم ديسيمال، من لا باز 2 لا باز 10. اذا ناخذ مثال. عندنا مثلا 110,000 بغينا نحولوها 110,000 ل 10 بغينا نحولوها من البينار للديسيمال. اذا غنخدموا بالكتابه العشريه اللي كتقراو في الرياضيات. اوكي مثلا عندنا 20 كيفاش كنحولها؟ 20 مثلا هي اوكي جوج أس. إذا 10 أوكي جوج أس 2 أو جوج أس 3 أو جوج أس 4 جوج أس 5. وكما كتعرفوا أن الوحدات كنكتبهم على شكل جوج أس 0 هي واحد. إذا وكنضرب في عدد الوحدات، هذه كتسمى الكتابة العشرية. إذا بالنسبة كنبدا يعني الحساب ديالي ناخذ مثلا هنايا. اوكي تبعوا معايا غير باش تفهموا. اذا غنحسب عندي اوكي عندي 1 جوج 3 4 5 6. ولكن ملي كنبدا من الوحدات راه كنبدا بحال كنبدا الحساب من 0 1 جوج 3 4 5. اذا غنبدا بجوج أس 5. تبعوا معايا. اذا عندي واحد الاولى غنضربها في جوج أس 5 وانا ماشي. الواحد الثاني غنضربه في جوج أس 4 وانا ماشي هابطه حتى نوصل للوحدات. اذا عندي رقم هنايا 0 غنضربو في جوج أس 3 زائد 0 غنضربو في جوج أس 2 زائد 1 غنضربو في جوج أس 1. دابا وصلت الوحدات 0 غنضربها في جوج أس 0. اذا هذه ديال الوحدات، هذه ديال العشرات، هذه ديال المئات، هذه ديال الالاف، هذه ديال 10,000 اكسيتيرا. نكمل. اذا ديما نحسب شنو كنعمل 0
1 2 3 4 5 وكنبدا من اليسار على حساب وصلت 2 أس 5 عندي 5. شنو كنعمل؟ كنبدا من اليسار 1 غنضربها في 2 أس 5 زائد 1 الثانيه وانا ماشي في 2 أس 4 زائد 0 يعني الثالث 2 أس 3 زائد 0 في 2 أس 2 زائد 1 في 2 أس 1 زائد 0 في 2 أس 0 وكنبدا الحساب ديالي عادي. 1 2 في 5 هي 32 2 أس 4 هي 16 0 أي عدد ضربته في 0 في 2 أس 3 وهي 0 0 في 2 أس 2 هي 0 1 2 أس 1 هي 2 إذا في 2 هي 2 و 2 أس 0 أوكي هي 1 وفي 0 0 إذا نحسب 32 زائد 16 زائد 2 كتساوي لنا 50. إذا أشنو عندنا بالنسبة العدد 110,010 بالبينار حولته للديسيمال كيساوي 50 بالديسيمال. طريقة سهلة هي كتابة عشرية اوكي. اذا اوكي وكنحول من البينار ديسيمال. ناخذ مثال اخر. اذا نحولوا 111,101 نحولوها من البينار ديسيمال. اذا تبعوا معايا شنو عندي هنايا نحسب 1 2 3 4 5. اذا هنايا عندنا 6. اذا كنبدا الحساب ديالي من 0 0 1 2 اذا كنبدا من الوحدات 0 1 2 3 4 5. اذا نبدا الاولى انا باديه من اليسار. الاولى غنضربها في 2 أس 5 زائد 1 الثانيه غنضربها في 2 أس 4 زائد 1 في 2 أس 3 زائد 1 في 2 أس 2. إذا عندي 4 الوحدات حنا ماشي نكملنا 4 الوحدات. دابا غنمشي للصفر. صفر غنضربو في العشرات إذا 2 أس 1 و1 غنضربو في 2 أس 0 ديال الوحدات. إذا وصافي وكنبدا الحساب 2 أس 5 32 2 أس 4 16 2 أس 3 8 2 أس 2 4. إذا 2 أس 1 في 0 أي عدد ضربته في 0 كيساوي لنا 0 و2 أس 0 1 في 1 1 وكنبدا الحساب 32 زائد 16 8 زائد 4 12 زائد 1 13 زائد 13 كتساوي لنا 61. إذا 111,101 من البينار ديسيمال كتساوي لنا 61. يعني القاعدة بينار القاعدة ديسيمال كتساوي لنا 61. إذا بالنسبة لهذا كان هو الدرس. نتمنى نكون فدتكم بهذا الدرس. شكرا وإلى اللقاء.